الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قل ادعوا الله وادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله وقل الحمد لله وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد نبينا الشافع والمعظم. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد هادي الورى للطريق الأقوام. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد أجل عبد سما وأكرم. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أرض البرايا علما وأحكام يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واجد بحسن الختام وارحم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد من جاء بالوحي والرسالة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد والنور والعلم والدلالة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد الصادق الحق فيما قاله يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد من أنطق الله له الغزالة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد في الكون ما تلقى مثاله يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وصحبه جمعا مع السلالة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد البدر في ليلة كماله يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد من أكمل الله له خصاله يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي واصلح كل حاله يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أبعد يا رب عنا الضلالة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد شكرا وذكرا لله صالا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد
يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد يزيد أجرا كما حصانا، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد واجعل صلاتي غدا ضمانا، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشرف، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصداق، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد واجمع بين الشمل ما تفرق، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد واصلح وسهل ما تعوق، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشق، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توثق، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي
والزجاج يا حبيبي يا رسول الله عندك ظبي النفور عندما جد المحامل وتنادوا للرحيم جئتهم والدمع سيل يا رسول الله قلت قف لي يا دليل كل من في الكون هام فيك يا بني الجبين ولهم فيك غرام يا رسول الله واشتياق وحنين ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا ربي فاغفر لي ذنوبي يا ببركة الهادي المشفع يا ولي الحسنات يا رفيع الدرجات كف عنا كل ذنب وامحو عنا السيئات يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله أنت غفار الخطايا والذنوب الموبقات أنت ستار المساوي ومقيل العثرات يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم ربي فارحمنا جميعا بجميع الصالحات صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم ربي فارحمنا جميعا بجميع الصالحات صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلاة الله على أحمد عد تحرير السطور صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أحمد الهادي محمد صاحب الوجه المنير صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا إن الله وملائكته يصلون
محمد بن عبد الله طب القلوب ودوائها آمين. وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وروح الأرواح وسر بقائها وقوت القلوب وغذائها والذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه بعدد كل معلوم لك يا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بلغ أوصل وما قرأناه يا الله وبركات نور ما تلوناه من سور القرآن وآياته إلى روح سيد الأنام ومصباح الظلام ورسول الله الملك العلام محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وتم إلى أرواح الأئمة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. وثم إلى أرواح الحسن والحسين وأمهما فاطمة الزهراء وخديجة الكبرى وعائشة الرضا. وثم إلى أرواح الخضر والياس والحمزة والعباس. وثم إلى أرواح المهاجرين والأنصار. وثم إلى أرواح جميع أولياء الله تعالى شرقا غربا برا بحرا شاما يمنا سدا هندا من طرف إلى طرف ومن سادات وأشراف. ثم إلى جميع أرواح أمواتنا وموتى المسلمين يا أرحم الراحمين. أوصل اللهم ثواب ذلك إليهم واجعله نورا يسعى ويتلألأ بين يديهم وضاعف لهم رحماتك وبركاتك عليهم. اللهم احل أرواحهم بمحل الأبرار وتغمدهم بالرحمة آناء الليل وأطراف النهار وأسكنهم أعلى فراديس الجبال واجعل ملائكتك المقربين يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. اللهم يا مولانا لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر اللهم لنا ولهم وتجاوز اللهم عن سيئاتنا وعن سيئاتهم. اللهم جازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم قل جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خير. أكرمكم الله. هذا طيب. 6 دقائق على الأذان زين. فتريحوا وتتقهوا إلى المقصد على البقية إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله. يا رب. كويس. يا الشيخ وش رديت عليه؟ وصلت للمكان وقال بيسيد الحين. هو من الشارع خلاص يعني نازل. اللي